الصيام فريضة من فرائض كتابه، والصلاة والسلام على الرسول الهادي الذي خلق مبرأ من كل عيب وجاء بحكم الصيام، وعلى آله وأصحابه الصادقين الخالدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رئيس الحفل المبجل وسادتي الأفاضل وأصدقائي البررة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إني أتمني أريد أن أخطب بين أيديكم خطبة غير طويلة في اللغة العربية، فالأمل منكم جميعا أن تصغوا آذانكم وتحثوا على عملي. يا أيها الإخوان في الإسلام، إن الله تعالى فرض الصيام على المسلمين والمسلمات الذين بلغوا الحلم، وجعل الصيام ذريعة خاصة للحصول على التقوى والبر، حيث أعلن أن الصيام كتب عليكم جميعا، وهذا الفرض ليس بشيء جديد من الله تعالى. إن الله افترض الصيام على أمم سالفة في الأيام الخالية، لأنه يريد أن تكونوا متخلقين بأخلاقه، طاهرين من خبث الباطن ودنس الروح، وتكونوا صادقين في أقوالكم وصالحين متقين في أفعالكم. إن الرسول المخفف صلى الله عليه وسلم أعرض من الصيام في قوله: يا أيها الناس قد جاءكم شهر مبارك افترض الله عليكم صياما تتفتح فيه أبواب الجنة وتغلق فيه أبواب الجحيم وتغل فيه الشياطين، فيه ليلة خير من 1000 شهر، من حرم خيرها فقد حرم. هذا الحديث النبوي صلى الله عليه وسلم يلقي الضوء على أهمية صوم رمضان لجميع المسلمين، فينبغي للمسلمين أن يعظموا هذا الشهر المبارك ويعرفوا قدره ويلاحظوا أن لا ينتهكوه. حرمة هذا الشهر المليء بالخير الكثير بغير إذن شرعي وعذر إسلامي، لأن صوم رمضان إذا فات أحد منكم فات خير كثير لن يعود هذا الحديث النبوي صلى الله عليه وسلم. هذا الخير بإحسان الإنسان في حياة الإنسانية مهما صام وتاب، مهما قام وصلى، مهما تصدق وتعبد، لأن النبي المبجل صلى الله عليه وسلم ميزة بين صوم رمضان قائلا: إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أكتفي بهذه الكلمات. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.